الزعفرانية، راح اودع هاي السنة بأطيب حلا عندكم. اجينا للزعفرانية اليوم حتى نجرب مدينة السعادة اللي عندهم. قبل ما نطب جوا ضربتنا ريحة الكنافة الخرافية، وبدينا نحضر وحدة على الماشي بجبنة العكاوي والدين الحر. ونمطرها بشعريه. نجرب هسه كنافتهم، ترى رهيبة، بس للاسف عندنا شغلات هواي جوا لازم نجربها. شلون راح اوفك ما ادري. انت لسه شفت حاجة؟ نبديها بمحبوبة العراقيين، البقلاوة. شوف البقلاوه، فستق حلبي، دهن حر براسه، بس اشتم الريحة. عندي هاي الفراشة وهاي شعرية الفستق، بقلاوه النستله، عش البلبل. اكثر من 20 نوع من البقلاوه راح تلقوها يم ابو الجود، وكلها بالدهن الحر. السنة جاي وجايبين لكم انواع هواي من ابو الجود. الكيك مالتنا ثلاث طبقات تشاه، نستله وتوفي وجوز، عندنا احجام مختلفة، راح تجربون اطيب كيك من ابو الجود، وكل عام وانتم بخير. وعندهم هواي انواع من الموس كيك والميني كيك، وكل انواع المحاشي والكيك والكرزات موجودة يم ابو الجود. اقدم لكم فريقي لا يعرف لا برد لا حار لا شتاء لا صيف، يعني ايس.